بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. غادي نشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو التصحيح ديال التمرين الثاني ديال لي فورمولير. دونك الدوكيومون اللي كانت عطا لكم دو باز في الاول هو هذا، كنتمنى انكم تكونوا لقيتوا المود باس ديالو. دونك غادي نحاولوا نحولوه. هو عباره عن ماذا؟ هو عباره عن استماره، بغينا نعطيو للناس يعمروا واحد الاستماره كنديروا فيها واحد لونكيت، يعني بحث على الاستعمال ديال مواقع التواصل الاجتماعي. دونك كيفاش خصو يولي هذا الدوكيومون هذا؟ بهذا الشكل. Voilà, donc l'enquête a tous les badges. Mise en forme, mise en page, وندخلوا quelques outils. Voilà. دونك يعطيني دونك الاساس شنو هو في هاد الادوات هادو كاملين ديال الفورمولير. ملي كنمشيو لونجلي ديفلوبور كنا خدمنا بلي زوتي ايريتي، هما هادو لي زوتي ايريتي كيعطينا باش ندخلوا بهم ادوات ديال الفورمولير. كاين عندنا حتى لي كونترول اكتيفيكس، ولكن كاينين ادوات جداد هما هادو كانوا تزادوا انطلاقا من الورد 2013. هما الفوق هما هادو. دونك شنو تيعطيونا؟ تيساعدوا شويه المستعمل باش انه قد ديك لا سيزي ديالو. الا كان تكست غادي يعطيوه له بالميزون فورم، الا كان دي بوطون غاديو بحال هادو اللي كيدير فيهم ان شوا، الا كان اون ليست ديغولونت بحال هادي، الا كان مثلا عندي لا دات كيساعدوا. لاحظوا معايا كيعطيني هنا فورما ديال لا دات، كيعطيني واحد لا ليست فيها لا دات، ساهل باش يمكن له يختار لا دات. داكوغ، اولا يمكن له يسيزيه اوتوماتيكمون بيديه، ماشي مشكل، راه يمكن لي نسيزيه بيدي. داكوغ، فوالا تعطيني باش ندخل لا دات اوتوماتيكمون. دونك هنا عندي لو تكست سامبل وعندي لي زوتي ديال الفورمولير، هما تيبانوا فاش كنحط عليهم لا سوري. سي بون. دونك حنا غادي نحاولوا دونك على بركه الله اننا نصايبوا هاد لو فورمولير. دونك غادي نمشي للدوكيومون دو باز. اول حاجه غادي نديرو بيسكو انا مكناس راه كاينه ديجا في لابارتي دغوات ديال الدوكيومون، غادي نسيليكسيوني انكيت، هاد الكلمه ديال انكيت. غادي نمشي لانسيرسيون، وورد ارت. الوغ في الوورد ارت غناخدو هاد اكزاكتومون هاد الموديل هذا. دونك اول حاجه غادي ندير ملي كندير هاد الموديل هو انه خصني نوسع شويه ديك لا بارتي فين مكتوب. علاش؟ لان التكست كيستغل داك ليسباس فيد اللي كاين حدا هاد لا فورم هادي. دونك غنمشي للمربع اللي عندي في الوسط، نحط لا سوري، دوبل كليك، نبقى بارك عليها وندفعها لجهه اليمين. دونك دوبل كليك اذا كان عندي البافي تاكتيل ديال البي سي بورطابل. سي بون. الوغ غادي نسيليكسيوني انكيت وغادي نمشي لونغلي اكوي. الوغ غادي نديرها في لا بارتي غوش داكوغ ديال الدوكيومون، وغادي نكبرو شي شويه. دونك غندير له 48 وغادي نردو كامل ماجيسكول انطلاقا من هاد لو بوطون موديفي لا كاس ماجيسكول. Voilà, donc on va sélectionner d'abord objet, enquête sur l'utilisation des réseaux sociaux. غادي نعطيها واحد ترام دو فون زرق. غادي نكبر لا طاي دو تكست، غادي ندير له 14. بيان سور خصني نختار كولور بيض. ونجي لهاد لابارتي اللي عندي هنا ديال لو روتري ادغوات وندفعها واحد شويه. هي هنا ما حدي مسيليكسيوني داك لو تيتر، خصني ندفعها باش ما يبقاش داك الخط الزرق اولا داك لو ترام غادي حتى الاخر ديال لاباج، غير حد هنا حد 12. فوالا هكا راه مزيان. دونك غادي نحاولوا نديرو شويه ديال ليسباس ما بين هاد التكست هذا. الوغ ليسباسمون غادي نختارو جوجونس بيسكو راه عندي المسافه باقا عندي المسافه لتحت في الدوكيومون ديالي. غادي نبدل لا فورم ديال ليكريتور، غادي نختار مونوتيب كورسيفا. بون هاد الكتابه هادي مزيانه في الحقيقه، كتعطي واحد الشكل مزيان. غادي نبدل لا طاي، غندير 14. الوغ هنا شنو غادي يبقى لي؟ يبقى لي غير واحد الخط راه مصايب من هنا تحت انكيت. غادي نمشي لانسيرسيون، غادي ندير فورم وناخذ الخط ديالي ونديسينيه. عاوتاني خصني نكليكي ونبقى بارك على لا سوغي ونجليسي فيغ لا دغوات. معليش الا ما تجرش حتى الاخر يمكن لي نزيد نجرو انا بيدي عاوتاني مره اخرى ونبدلو لا كولور ديالو، ناخدو اللون الزرق مغلوق. فوالا هما في الموديلات اللي كاينين عندنا هنا، لان حنا اون فوا كنرسموه، اون فوا كيترسم
كتبان هاد لو روبون فورما. دونك غادي ناخذ اللون الازرق هو هذا. فوالا سي بون، حتى لا طاي ديالو راها عريضه مزيانه. الوغ غادي نمشي عاوتاني للانسيرسيون، اولا راه كاين عندي ديجا هنا في لا باغ اولا في لو روبون فورما راه كاين عندي فورم يمكن لي نديسيني من هنا مباشره هاد لو تريونغل هذا. دونك غادي نديسينيه فوالا وندير منه اون كوبي. اون فوا نديسيني غندير منه اون كوبي. غادي نمشي لاكوي، غندير كوبيي، ها هي هاد جوج وريقات، ونعاود ندير كولي في البلاصه، ها هو كيخرج لي واحد اخر. دونك هذا كي بغيتو نجيبو هنا. دونك شنو غادي ندير؟ غنمشي للفورما فوالا، وغادي نبدل لورينطاسيون ديالو. لاحظوا هنا يمكن نبدل لورينطاسيون، فوالا هي هادي اللي بغيت، ونصغر لا طاي ديالو شويه. فوالا ونحطو اكزاكتومون فوق الخط هنا في الاخر ديال الخط. الوغ بالنسبه لهاد لو تريونغل غادي ندورو غير واحد بحال هكا، لان راه عندي لوتي عاطيه لي هنا. بيان سور راه وريتكم كاين هنا الغوطاسيون باش ما نعذبش راسي. سي بون. اولا يمكن لي نديرها مباشره من هاد البتي سيركل اللي كيكون عندي فيه هنا واحد الفلاش. الوغ نطلع هاد لو تريونغل ديالي نجيبو الفوق. سي بيان. الوغ دابا غادي نمشي لو كيسيونير، هذا هو اللي مهم عندنا كاع، هو لو كيسيونير اللي كاين هنا. نوسع شي شويه الجدول، معليش من التحت من هنا ماشي بزاف. دونك هنا كتلاحظوا بانه فاش كنوسعوا بزاف راه كتزاد عندي اون نوفيل باج. دونك يستحسن انني نصغر شويه الجدول ديالي باش ما يعطينيش باج زايده. الا مشى حتى زاد هاد لاباج هادي يسوفي انني نكليكي في لاباج اللي لتحت ونافاسي بحال كنمسح التكست ديالي. فوالا ها هي كتحيد لاباج. الوغ هنا كاينه واحد المساله هي الوضعيه ديال هاد لو كيستيونير. غادي نسيليكسيوني هاد لا كولون كلها، وهنا عندي واحد لو روبون ديال ديسبوزيسيون غادي تلقاو في الينيومون. دونك ربما ما تلقاوش هاد الكلمه ديال الينيومون، علاش؟ لان لا ريزوليسيون د ليكرون صغرتها شويه. دونك اما الينيومون اولا تلقاو مباشره هاد لي زومبلاسمون. غادي ناخذو اكزاكتومون هذا الينيي او سونتر ولكن في لا بارتي دروات. تري بيان. لا ميم شوز حتى لهادو. فوالا دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نكليكي في لا سيلول اللي حدا لو نون، وخصني حتى هما ندير لهم واحد الالينيومون. دونك نسيليكسيوني لا كولون كلها الثانيه ونمشي للالينيومون. هادو فين غنديرهم؟ هادو العكس، غادي يكونوا اليني او سونتر ولكن اغوش. لا ميم شوز حتى لهادو. خصني داك السهم اللي عاطي الراس ديالو لتحت خصو يبان. عاد نكليكي اون فوا الينيومون، وفين غنديرهم؟ قلنا في السونتر اغوش. دونك لا ميم شوز درنا حتى هنا في لو سونتر اغوش، هي كتبان اكتيفي. الوغ نكليكي حدا لو نون وغادي نمشي فين غنمشي؟ خصني نمشي لا باغ ديفلوبور. وكنت وريتكم في الفيديو الاول بان لا باغ ديفلوبور ما كتكونش باينه. الا بغيت نزيدها فين غنزيدها؟ فيشيي، كنمشي لاوبسيون بيرسوناليزي لو روبون، وهنا كتلاحظوا راه كاينه عندي لا كاز ديال ديفلوبور. الا ما كانتش كوشي بحال هكا خصني نكوشي ديك لا كاز وندير اوكي. ديك الساعه كتبان لا باغ ديفلوبور. ديفلوبور هي اللي فيها هاد لي زوتي ديال الفورمولير. الوغ غادي نكليكي حدا لو نون. فين كاينه عندي ها هي لا زون دو تكست. عندي جوج، عندي تكست اونريشي هو هذا، وكاين عندي التكست العادي بروت. اونريشي معنيتها غيسمح له يدير طابولاسيون، يدير اونتري، يخدم كاع لي زوتي اللي كيسمحوا له انه يدير شويه ديال لا ميزون فورم على داك لو تكست. اما بروت معنيتها ما يديرش لا ميزون فورم. انا غادي ندخل بروت بالنسبه لو نون. لا ميم شوز كتلاحظوا الشكل ديالها كيفاش كتعطي. غادي نكليكي حدا برينون وندخلو حتى هو بروت. دات دو نيسونس هنا شنو خصني ندخل؟ هادي هاد لوتي هذا ديالاش هو لو سيليكتور ديال لا دات. تري بيان. ليو دو نيسونس سيتادير غادي يكتب لا فيل. دونك غادي نديرو تكست بروت
Combien d'heures passez-vous devant votre téléphone? Donc انا درت جوج ديال لي شوا. Moins de 3 heures, plus de 3 heures. Donc هنا غادي نديرو une liste بحال هكا. واحد لا ليست اللي كتكون عندنا déroulante. Clique une seule fois. Voilà يا بنت. هنا يمكن لي ندير texte enrichi في هاد la question. Quelles sont les plateformes de réseaux sociaux que vous utilisez? ربما بغى يدير tabulation بغى يدير entrée باش يكتبهم وحده وحده دونك خصني نوفر له واحد لوتي اللي كيسمح له يدير هاد لا ميز اون فورم دونك غادي ندخلو هادي c'est-à-dire l'outil او الكونترول ديال texte enrichi كليك اون فوا فوالا هي كتبان كتشبه التكست بروت ولكن الفرق حنا غادي نشوفوه في لي بروبريتي ديالها. Quel type de connexion utilisez-vous? حنا غادي نعطيوه لو شوا ثلاثه ديال لي شوا soit 3G 4G ولا الويفي. الوغ ملي غادي نعطيوه لو شوا ما خصنيش مثلا نختار 3G و 4G وويفي بثلاثه بهم دونك غير وحده برك يحدد لينا غير وحده اللي كيستعمل بزاف سواء من تليفونه 4G ولا عن طريق الويفي ولا 3G الا ما كانش عنده 4G. الوغ فين غادي نمشي للاسف الشديد ما كاينش في هاد الادوات غنضطر نرجع عاوتاني دوك لي زوتي ايريتي وغنخدم هاد المره كونترول اكتيفيكس هما دو لي بوطون كيتسموا بوطون راديو او ديال لي زوبسيون. اون فوا فوالا هو كيعطيها لي هنا غتلاحظوا انهم بدلوا شي شويه الشكل ديالهم لي زوتي الاخرين سي با غراف علاش لان خدمنا ان كونترول اكتيفيكس مختلف على لي كونترول اللي كاينين هنا. الوغ هاد لو بوطون اوبسيون في الحقيقه غادي يكونوا ثلاثه باش نسهل على راسي الماموريه باش اني دوك الثلاثه يتنظموا في الوضعيه ديالهم خصني ديك لا سيلول نقسمها على ثلاثه ديال لي ليني. غادي نرجع لي زوتي ديال الطابلو ياك فين غادي نمشي الديسبوزيسيون ولكن نكون حطيت الكورسور حدا السؤال quel type de connexion utilisez-vous. الوغ غادي نمشي للديسبوزيسيون. الوغ كاينه عندي هنا واحد لوتي فيزيوني ربما تلقاو ربما ما تلقاوش لان انا كما قلت لكم صغرت لا ريزوليوشن هي مكتوبه فراكسيوني. الوغ شحال من كولون غادي نخلي اون سول كولون ولكن غادي ندير 3 لينيي حيت عندي ثلاثه ديال لي شوا. اوكي فوالا تري بيان. دابا يمكن لي نكليكي في هاد لا بروميير سيلول نرجع لو ريبون ديفلوبور وديك الساعه نرجع لي زوتي ايريتي وناخذ البوطون دوبسيون ان سول كليك عاوتاني نجي لا سيلول الثانيه ان سول كليك ولا سيلول الثالثه un seul clic. Très bien. Quels sont les types de médias que vous consultez habituellement? Donc, يمكن نديرو le texte enrichi, كما يمكن نديرو le texte simple. Donc, ناخدو enrichi. هنا vos données personnelles sont-elles sécurisées sur les réseaux sociaux? يدير oui ou la non. Donc, حنا غادي نمشيو ناخدو غير texte brut, la même chose. Avez-vous pris connaissance des consignes spécifiques pour une bonne utilisation des réseaux sociaux? C'est la même chose, texte brut. Voilà, دابا احنا قادينا بعدا في الاول لي زوتي ديالنا. الوغ نمشيو لهاد تكست بروت ما غنبدلهمش نخليهم عاديين اولا يمكن لي نبدلهم الا بغيت نكليكي باغ اكزومبل هنا حدا لو نون وغنمشي للبروبريتي يعني راه كنكليكي على الكونترول وغنمشي للبروبريتي. الوغ في بروبريتي اهم حاجه عندي هنا شنو هي ديال لو ستيل ديال لو تكست utiliser un style. دونك غادي نمشي لنوفو ستيل وغادي نعطيه سميه داكوغ بحال دابا مثلا غادي نسميه انفورماتيك. الوغ هنا غادي ناخذ لا بوليس اللي بغيت لا بوليس اللي غادي نخدم بها تايمز نيو رومان وغادي نكبر شي شويه لا طاي ديالها غادي ندير باغ اكزومبل 14 باش تبان السميه ديالو مزيان غرا كولور زرق. تري بيان وراه ممكن نزيد كاع لي زيفي على لو تكست راه عندي هنا فورما كتلقاو افي دو تكست كيما يمكن ليا نزيدو لي بوردور. الوغ غادي نجي ننتبه لواحد المساله مهمه خصني نخلي هاد لوبسيون اونيكمون دون سو دوكيومون حيت الا درت نوفو دوكيومون بازي سور سو موديل غادي يقد يبدا من بعد كيعطيني في دوك لي نوفو دوكيومون اللي غنصايب الورد غيبدا يعطيني بحال هاد الشكل هذا غيبدا يكتب ديما التكست باغ ديفو بهاد الشكل هذا. اولا الا بغينا يمكننا نزيدوه في لا غالري ديال لي ستيل. غالري ديال لي ستيل تيقصد بها هي اللي كتكون عندنا في لاكوي كيكون عندنا تما لي ستيل
titre 1, titre 2, titre 3 راه غادي يزيدهم معاهم. حنا غادي نخليوه uniquement dans ce document اللي غير بغينا في هذه الحالة اللي حنا كنخدموا فيها. اوكي اوكي لا ميم شوز غادي ندير حتى البرينون، نكليكي في البرينون، غادي نمشي للبروبريتي. دابا غادي نختار utiliser un style pour mettre en forme le texte. هنا ما نحتاجش ندير نوفو ستيل لان راه صافي دخل عندي في لا ليست، وغادي نختار غير انفورماتيك. اوكي. Alors combien d'heures passez-vous غادي نكليكي عليها، غادي نمشي للبروبريتي. Alors هنا في لا ليست عندي شنو غادي ندير، غندير اجوتي. هنا فين غادي ندخل في لا ليست، دونك moins de 3 heures moins de 3 heures. ok عاوتاني ajouter plus de 3 heures. اوكي ونفاليدي باوكي. دونك لا ليست هي تصايبات عندي. لا دات هنا الا مشيت للبروبريتي كيعطيني نختار الفورما ديال لا دات اللي بغيت. ممكن نختار واحد الفورما زوين بزاف، مثلا lundi 13 avril 2020، ستادير غادي يعطيني دات فورما لونغ، يعني واحد غادي يكون ديتايي بالنهار بالشهر بالعام. وغندير اوكي. lieu de naissance غادي نخليوها سامبل، سي با غراف. combien d'heures حنا عمرناها. هنا quelles sont les plateformes de réseaux sociaux que vous utilisez، حتى درناها تكست انريشي. كلي نكليكي عليها ونمشي للبروبريتي ونختار هنا الستيل، داكوغ، وناخد انفورماتيك. اوكي تري بيان. هاد لي بوطون اللي خدمنا هنا هادو في لي بروبريتي ديالهم مختلفين شويه، لان ما خدمناهمش من هاد لي زوتي. مشينا لهنا الكونترول اكتيفيكس، دونك غادي نمشي للبروبريتي. هنا غادي نردوا البال لواحد المساله مهمه في كابشن. هنا فين كنكتب السميه اللي بغيت، بحال دابا هنا غادي نكتب 3G، ولكن خصني نمشي لهاد جروب نيم ونعطيها سميه. مثلا غندير كونيكسيون. علاش؟ باش الا اختار مثلا 3G يديزاكتيفاو الجوج الاخرين، باش ما يمكنلوش يسمح ليه باش يبدا يختار الاولى والثانيه والثالثه دقه واحده، يعني غير وحده فيهم. دونك خصني نمشي لجروب نيم ونعمرها حتى هي بكونيكسيون. ندوز لو بوطون الثاني بلا ما نسد لا فونيتر، لو بوطون الثاني نكليكي في السميه. فوالا. دونك غادي نمشي عاوتاني الكابشن ونبدل. شنو غادي ندير في السميه هنا؟ غادي ندير 4G. وشنو غادي نديرو قلنا في الجروب نيم؟ غنديرو كونيكسيون. دونك غنرجع لو بوطون اللي بقاني هنا. فوالا خصني تنشوف لي كاس دايرين عليه، معنيتها راه سيليكسيوني. وغادي نمشي للكابشن وغادي ندير ويفي. فوالا وغنمشي للجروب نيم وندير كونيكسيون. فوالا ونسد لا فونيتر ديالي. تري بيان. دونك هنا ما غاديش نحتاجو نبدلو لا ميزون فورم. داكوغ. دونك الا كتب هنا لي تيب دو ميديا مع هنا غادي يدير وي ولا نو، هنا وي ولا نو. دونك حنا بريسك سالينا، دونك حيت ما صعيبش بزاف باش نصايبو هاد لو فورمولير. الوغ المساله انني غنبدل شويه لا ميزون فورم ديال هاد لو طابلو. غادي نكليكي هنا باش يسيليكسيوني الجدول كامل. غادي نمشي لكرياسيون ونمشي للبوردور. الوغ في بوردور غندير بوردور ايترام باش نختار على خاطري الشكل اللي بغيت. اول حاجه غادي يكون بيرسوناليزي. غادي ناخذ خط متقطع وغندير له اللون الازرق. كبر لاطاي ديالو شي شويه، غندير 1. فوالا دونك هو تيبان عندي هنا في هذا الجدول. الوغ الا خديت واحد الشكل اخر مغاير، فوالا هو هذا. دونك كتلاحظوا انه تيقيس ليا هاد لافي كلها. انا فين بغيتو؟ انا بغيتو يجيني سورتو كي سيباري لي ليني. دونك غادي نكليكي في البلاصه اللي ما بغيتوش يبان فيها. فوالا. ومن بعد ناخد داك الخط اللي قلنا متقطع. فوالا ونجي لهنا وندير رقم 1.
الوغ فين بغيتو يكون يجي هنا في هاد لابارتي. الوغ باش ما يوقعليش مشكل نكليكي ديما على لي بوطون هكا كاع سي بلو فاسيل. دونك ناخد حتى هادي. الوغ وناخد خط عادي سيتادير هاد الاولاني هذا ونكبر شويه لاطاي ديالو ندير لو 1 ونديرو في لابارتي الفوق وهنا في لابارتي دغوات. فوالا بهاد الشكل. اوكي دونك فوالا ها هو كيفاش كيولي. هنا هادو ما بغيتش يكون عندهم هاد لا لين اللي في الوسط. دونك غادي نرجع للبوردور ونحيد هاد بوردور انتيريور. دونك هنا مازال ما تحيداتش. الا ما تحيداتش نرجع للبوردور اترام نزولها ديريكتومون من هنا. فوالا خاصها تكون بهذا الشكل. اوكي تري بيان. الوغ هنا عطانا واحد الخط من التحت خصنا نردو ليه البال. اولا بعدا الجدول ما بانش كامل. دونك راه فوالا مشات لنا واحد لابارتي لتحت. الوغ باش نصلحوها غنكونو مضطرين اننا نزيدو نضيقو شي شويه الجدول. دونك راه سي نورمال الجدول راه خصو شويه ديال الصبر في التعامل معاه. فوالا نشوف واش ممكن نزيد نضيق شي شويه الجدول ديالي. فوالا باش ما تخرجليش باج زايده. فوالا دابا هكا سي تري بيان مزيانه. الوغ دابا بريسك راه حنا سالينا هاد الفورمولير. بقى لي هاد تريونغل اللي عندي الفوق هنا. عاوتاني غندير لا ميم شوز كوبيي ونعاود ندير كولي. دونك غادي نشدو ونجيبو لتحت. حتى انا اصلا بغيتو لتحت. فباش نخدم في واحد الدوكيمون بطريقه سهله وما نتعذبش خصني ضروري نبدل لافيشاج. يعني عوض ما نبقى خدام بافيشاج كبير ديما نصغر لافيشاج من هنا. فوالا دونك ندور شويه هذا. فوالا نجيبو لتحت كاع معليش الا خرج ماشي مشكل. وخصني حتى هاد لو تريونغل غادي ندير منه اون كوبي. نجيبو اكزاكتومون هنا. فوالا دونك دابا باش يمكن لي انا ساليت وخصنا واحد المساله اللي مهمه. التسجيل ديال هاد الدوكيومون مختلف. علاش؟ لان دخلتو فيه دي زوتي ديال الديفلوبور. غادي نبرك على F12 وغادي نمشي للتيب هنا وغادي نبدل هاد لو تيب. دابا هاد المره غنبدلو لو تيب دوكيومون وورد. غادي نكليكيو عليها ونختارو دوكيومون وورد برونون اون شارج لي ماكرو. هادوك لي بوطون تيتحسبوا حتى هما دي ماكرو. وديك الساعه نختار لومبلاسمون اللي بغيت سيتادير في الديسك دي ولا في الدوسي اللي كتسجلوا فيه ونسميه فورمولير باغ اكزومبل ولا فورمولير اكزرسيس 2. فورمولير اكزرسيس 2 انregistré. ودايوغ اللي حاول يسجلوا بلا ما يدير ماكرو راه غيعطيه ميساج ديرور. فوالا دونك هاد الفورمولير ديالنا راه حنا كملناه. باش يمكن لي نبدا نعمر فيه خاصني ولا بدا نمشي لابار ديفلوبور ونديزاكتيفي مود كرياسيون. دابا عاد يمكن لي نعمر فيه. دونك يمكن لي نجي نكليكي هنا ونبدا نعمر فيه المعلومات ديالي وندير لا ريبونس الا بغيت. دونك الا اختاريت هنا واحد لا دات غادي تلاحظوا كيفاش غادي افيشيه. فوالا دونك ليو دو نيسونس يمكن لي نعمر هنا عاوتاني في لا ليست اللي درنا. فوالا موان دو 3 زور بلو دو 3 زور. ناخذ 4 جي. لاحظوا فاش كنكليكي عليها نمشي نبرك على 3 ها هي ديزاكتيفات 4 جي. دونك فوالا سي تري بيان. دونك لا ميم شوز يمكن لي نسيزي هنا نسيزي هنا ونسيزي هنا. دونك هاد لي بوطون هادو شنو كيسمحوا لنا؟ كيسمحوا لنا انني نصايب فورمولير نسهل على لوتيليزاتور لا سيزي وعطيه واحد لا ميزون فورم اللي هي فريمون انتريسونت وزوينه في الشكل ديالها. فوالا دونك تنشكركم لانكم تبعتوا معايا هذا الفيديو. كنتمنى انكم توفقوا باش توصلوا تقادوه بهذا الشكل هذا وكنتمنى انكم تصيفطوه ليا مصايب مقد باش نشوف النتيجه ديال العمل ديالكم. شكرا بزاف على المتابعه وبالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم.